السلام عليكم ورحمة الله. أهلا وسهلا بطلاب وطالبات الصف الأول الثانوي. معاكم اللي لسه ما عرفنيش قبل كده مدام سمر، لا ميتريز دو لا لونج فرانسيز، مدرسة اللغة الفرنسية. طبعا احنا النهاردة مكملين معاكم المنهج. هنبدأ ان شاء الله النهاردة أول درس في الوحدة الثانية. الدرس بعنوان identifier et décrire des objets، ان انا اعرف واصف décrire يصف des objets الاشياء. طبعا احنا خدنا في الوحدة الاولى ان احنا بنعرف identifier et décrire les personnes، بنعرف ونصف البرسون الاشخاص. هنا هنعرف décrire les objets الاشياء. طيب نبدأ كده بسم الله. طيب اول حاجة هناخد لينو ماسكولان، لينو ماسكولان الاسماء المذكرة. يلا نبدأ بسم الله. اول حاجة ان كونتينو، ان كونتينو، انكت، انكت، انجو، انجو لعبة، الوزير، الوزير وقت فراغ، انوي، انوي عين، الجمع بتاعها ديزيو او ليزيو العيون العينات. ان بورتابل التليفون المحمول، اليوم، ان بورتكلي، ان بورتكلي، ان باسيل، ان باسيل، لوراب، لوراب، ان ساكادو، ان ساكادو، ان فيتمون، ان فيتمون، ان شيا، ان شيا، ان كالندريه، ان كالندريه اللي هي النتيجة. يلا بسرعة. ان كونتينو، انكت، انجو، الوزير، انوي ديزيو، ان بورتابل، ان ليو، ان بورتيكلي، ان بازل، لوراب، ان ساكادو، ان فيتمون، ان شيا، ان كالندريه. اللي مش عارف ده كتاب برافو، عشان اللي عايز يتابع معايا. طيب لي نو féminin، une activité، une activité، une bande dessinée، قصة مصورة، une bande dessinée، والابريفياسيون بتاعتها البي دي، اختصار بتاعتها. une clé، un porte-clé، الميدالية، بورت، بورت هنا هتبقى ماسكولين، انما كلي مفتاح نفسها فيمينا. une clé، une chose شخص، une école مدرسة، une fête حفلة، une raquette de tennis، une raquette مضرب تنس، des vacances الأجازة، des fournitures scolaires الأدوات المدرسية. une activité، une bande dessinée، une clé، une chose، une école، une fête، une raquette de tennis، des vacances، des fournitures scolaires. une activité، une bande dessinée، une clé، une chose، une école. تمام. الفيرب collectionner، collectionner يجمع، continuer يستمر، chercher، dessiner جاي من لو ديسان رسم، dessiner يرسم، donner identifier خدناها كتير، préparer يجهز، utiliser يستخدم، ranger يرتب. تمام. طيب ناخد بقى اللي فورنيتير سكولير، ودي مهمة جدا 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 تحفظوها كويس جدا. يلا. ان ستيلو، ان ستيلو قلم جاف، ان كريون، ان كريون قلم رصاص، ان ليفر، ان ليفر كتاب، ان كايي، ان كايي كراسة، ان دوسيي، ان دوسيي دوسيه، ان فوتر، ان فوتر قلم سبورة، ان كوريكتور ليكويد، ان كوريكتور ليكيد، ان كوريكتور ليكيد مزيل. تمام. الكوريكتور. ان سورلينيور، ان سورلينور، ان سورلينور قلم تحديد، ان تاي كريون، ان تاي كريون، ان ستيلو، ان كريون، ان ليفر، ان كايي، un dossier, un foutre, un correcteur liquide,
un surligneur, un surligneur, un taille-crayon, un taille-crayon. أنبوبة لاصق. un tube de colle, un tube de colle, un tube de colle الأنبوبة بتاعت السمك. une feuille de papier ورقة. feuille يعني ورقة واحدة، papier ورق كتير، feuille ورقة واحدة. une gomme أستيكة. une calculatrice, une calculatrice. une règle, une trousse. des ciseaux دي جمع على طول، مقص دايما des ciseaux جمع. des crayons de couleur، des crayons de couleur. يلا نقول الفورنيتور تاني عشان مهمين جدا. un stylo، un crayon، un livre، un cahier، un dossier، un feutre، un correcteur liquide، un surligneur، un taille-crayon، un tube de colle، une feuille de papier، une gomme، une calculatrice، une règle، une trousse، des ciseaux، des crayons de couleur. تمام كده خلصنا أول صفحة من الكلمات. طيب يلا ناخد تاني صفحة. الإكسبريسيون إيديال هنحط لها أو. مانويل تمام يدوي. كولوري ملون. بوتي عكسها جران. بوتي بوتيت. جران جراند. نوفو نوفو نوفيل. نوفو جديد للمذكر، نوفيل للمؤنث. بو بيل. بو جميل، بيل جميلة. بو بيل. نيسيسير. نيسيسير ضروري. نيسيسير. دون. دون في. سو تحت عكسها سور. سور يعني فوق أو على، سو تحت. أكوتي دو بجانب، وسي أيضا. إليا خدوا بالكم، إليا يوجد، ودي مهمة جدا. مي لكن تري جدا. إيديال. مانييل. كولوري. بوتي بوتيت. جران جران. نوفو نوفيل. بو بيل. نيسيسير. دون سو سور. أكوتي دو وسي. إليا مي تري جدا. احنا كده خلصنا كلمات أول درس في الوحدة الثانية. اسمعوها كتير. يا ريت تشتركوا في القناة عشان تتابعوا كل الفيديوهات. ان شاء الله احنا هنخلص المنهج كله، هنتابع كل المنهج مع بعض وهنحل مع بعض عشان تستفيدوا. اهم حاجة تشتركوا في القناة. اسمعوا الفيديو كذا مرة واحفظوا الكلمات كويس، وان شاء الله الفيديو الجاي هنشرح الجرامير بتاع الدرس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.